الميزان، هو ترمومتر الاداء لفريق نادي يانج افريكانز. وقفوه تماما النادي الاهلي وهو اختفى كمان الشوط الثاني فلم يظهر بالشكل. وادي كره حلوه قوي، كره حلوه قوي قفشه، وادي كريم فؤاد العرضيه لكن ارتباك وبيرسي تاو، بيرسي تاو الاهلي يسجل في الدقيقه 86. كرة معمولة حلوة قوي من قفشه لكريم فؤاد وتتهادى الكرة وتصل على رأس بيرسي تاو اللي قبل الهدية الجنوب افريقي. بيرسي تاو يسجل في هذه اللحظات امامنا، هو عنده 8 اهداف على المستوى الافريقي مع النادي الاهلي. كان بداها في 2022 امام المريخ وامام وفاق سطيف هدفين، النسخه السابقه امام سان داونز والقطن، وثنائيه امام الترجي وامام الوداد. وادي امامنا فرحه الجمهور المصري، جمهور مصر في كل مكان، جمهور المصري في كل مكان. هذه الكرة لكن شوف قفشه خلق مساحة لكريم فؤاد. كرة امامنا هنا بيخطئها الدفاع، يخطئها الكابتن بكاري موامونيتو رقم 3 وجت بقى ايه، خلاص طلع ديارة، طلع بره اللعب. وادي بيرسي تاو ضربة رأسية حلوة بالجنوب افريقي عشان يتقدم الاهلي بهدف اللقاء في الدقيقة 86. مهم وهدف مستحق الحقيقة. الشوط الثاني الاهلي قدم اداء مميز على مستوى الفرص والمحاولات، وترجم اخيرا بيرسي تاو